سلام, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله عقلكم يكل بخير وعلى خير. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouchkouk. السيد الوحي la recette نقلب اللوز. وصفة قلب اللوز ناجحة 100%, بصح il faut suivre très très bien la recette. Donc بسم الله, نبداو كيف كيف. نبداو بال sirop. نكماسي ال sirop هي نحوج 300 غرام سكر, 600 مليلتر نوامان. donc نسحقوا الماء والسكر, 600 مليلتر ماء و 300 غرام سكر et une tranche de citron. نخلوهم pendant 15 minutes حتى يغلي هذاك الماء مي يركم وسنسخسي et on laisse de côté. نحوج un sirop et non pas du miel. Et pour la pâte أتايا نحوج la grosse semoule, سميد أزهران يوزن, ديرو 600 غرام. انايا درت 300 غرام semoule moyenne Renard ودرت 300 غرام de la grosse semoule Renard. اللي يسكنوا في l'étranger ديرو هكذا, sinon اللي هما en Algérie عندهم déjà يوزن, ديرو directement 600 غرام نيوزن. je rajoute une pincée de sel, نمس قرصه ملح وشويه vanille, علمس شويه la vanille. تخلطم كلش très très bien, je mélange. خلطوهم هكذا. Il faut bien mélanger le sucre هذاك مع la semoule. خلطو très très bien ونزيد 100 غرام de beurre fondu ولا سمن. تزمر ما تعلم دهان, تزمر ما تعلم سمن, et vous pouvez mélanger les deux. تقدروا تخلطوا السمن مع الزبده. ديروا 100 غرام. après اللي يحب يضاعف المكونات يضاعف, وين يبغى هذه على un grand moule, هذه على plus de semoule, plus de beurre, et cetera. دوكا نزيد 100 مليلتر مزهر. انا درت 50 مليلتر مزهر و 50 مليلتر ماء, parce que المزهر هذا il est trop fort بزاف, ريحته قويه, donc ندير moitié moitié. en tout cas ما تعلم المزهر الواحد وما ندير 100 مليلتر. ومن بعد la semoule لا تسارع. après vous pouvez rajouter un tout petit peu, c'est pas grave. تقدروا تزيدوا شويه هكذا ما ولا la semoule تاعكم تشرب. شوفوا كيفاش تجي la pâte تاعي كيفاش تجي. هايديك ما تجيش يابسه كيما الكسره وتفغ تاقور انت مغروم, تفقد شغل تينا المقروط à peu près. et pour la farce على 150 غرام d'amandes moulues, donc 150 غرام لوز وزدت 75 غرام sucre cristallisé هذايا. et vous pouvez ديروه هكذا برك sans la farce, تقدروا ديروه sans la farce, كل واحد يدير كيما يحب. donc نخلط les amandes مع السكر, du sucre cristallisé, et je mets une pincée de cannelle. ندير رشه قرفه. après تقدروا ديروا plus. القرفه دير un bon goût لقلب اللوز. القرفه هي تخدم الريحه العاليه القلب اللوز, تاني دي تاكن l'odeur ني الواحد المزهر ستاك l'odeur vraiment et le goût نقلب اللوز. توراس بزيمت المزهر la farce يني تفقد كم سكسو ماشي عمي تفقد تفغ كم la farce اللي نخدم يتشارك les gâteaux كاينه تفقد تبزي mais والطفاره كاين la pâte. donc voilà, تورد دمغ ال moule ينو كي يتاوي, il fait 30 centimètres sur 20, 20 20 sur 30 centimètres. voilà, تاهي ال moule ينو كي يموك تاهي les mesures ينس. après ولات تعلم un grand moule تزمر ما ترنوم, vous pouvez faire دارني individuel. تقدروا ديروا هادوك les petites barquettes هادوك اللي يديروا فيهم الطمينه, ديروهم individuel هكذا. donc je mets la moitié de la pâte, ندير نص هاد la pâte على غزقن d'abord, ومن بعد على la farce اللي تلمس. زعما مشات على غير la farce نيا تلمست la pâte نيا جماز داك شويه un doigt de tous les côtés. هذايا نكيني اللوزيني وسكي صغار يقشر après زعما ما تكسمي قشر وديروه محشي ولا ماشي محشي. L'essentiel قلب اللوز يكون عنده un bon goût. Et قلب اللوز ايضا ça se garde parce que يتمقرس ويفكي ويتمقرس يغير ويتقال هذا سمام. Il est très très bon. يتقى ما يقلف هذا يقيم ال frigidaire. Franchement, il peut on peut le garder plus d'une semaine حتى ل 15 jours. زعما نجمد 15 يوم في ال frigidaire وتيتاغو ماذا زوح parce que سنعيلا راه غاين هادي تويغن سنعيلا راه إيغي يفكي ال yaourt nature et tout. Donc voilà, على la première couche على la farce ينو ومن بعد la deuxième couche ومن بعد je vais aplatir tout doucement. هاد aplatir هكا la pâte ني mais délicatement ماشي نستكي ما كاين ام غروم امشي نخدم غروم. Non, il faut pas appuyer trop fort, juste هكذا avec les bouts des doigts هكا سفل سفل كان بالعقل باش تدو la pâte ني لواحد la farce ني la farce ني ثورا تدو لواحد la pâte ني الدونت الواحي ماشي la pâte ني تدو la farce ني تقيم juste au milieu خاطئ الدوني السنين الواحي. Voilà, باش نمشيو la farce مع la pâte كيف كيف باش القلب اللوز تاعنا كاع يكون عنده la farce ماشي un morceau عنده la farce, un morceau بلا la farce. شوفوا كيفاش نشوفوها déjà منا شوفوا. Voilà, je vais bien répartir la farce et la pâte. ومن بعد je prends une cuillère à soupe هكايا ما تاع نجاوس مغرفه هكذا et je vais lisser toute la surface باش تولي ملساء هاد السطح تاع قلب اللوز. شوفوا كيفاه et je vais le tracer. ما نكوبيش حتى لتحت تكوبي ما راه ميدي وكسار juste tracer, juste هكا كان un trait سفل سفل كان باش هذه tracer امشي تعلم اللوز ندي سفل et tout. ومن بعد ما ذي تكمل ما تكوبي complètement. Donc voilà, هذايا je l'ai juste tracé على des amandes سوفل زعما نبدا نتعلم les amandes effilées زعما ما نتعلم الكاوكاو وي ثورا كل يوم هذه على شويه تحبيه. Donc على راس les amandes سوفل اللوز ومن بعد سفسير شويه ندهن ودهن غير كل قلب اللوز سوفل. Donc ذوبت شويه زبده ولا سمن كيف كيف وديروه avec un pinceau فوق toute la surface. ويا غادي على نقلب اللوز غادي يسعو une belle couleur غادي مك bien doré et je vais l'enfourner pendant une heure à 180 degrés. Donc علقت ديال ال four 180 درجة علقت الساعة شعل غاز d'abord يكسر ومن بعد مي كماسي الريوف نيك الكماسي تقال روج شعل غاز بساون باش كاد تفقد يسعى une belle couleur. Donc نشعلو من التحت كي يحمر من tous les côtés نشعلو من الفوق ومن بعد ما دنكس الفوق tout de suite اسنعل الشربات نيل sirop ندنعل كي début هذه لي داسمات déjà اسنعل سوف القلب اللوز ني اكن يحمى حاشي دنكس الفوق اثنعل en 3 fois نديروه على ثلاثة دفعات ندير شويه d'abord من ال sirop هذاك كي نشوف شربو déjà نزيد une deuxième fois ولا troisième fois ومن بعد نغلفوه هكذا ونخلوه حتى le lendemain حتى انا درتو العشيه هذا c'était 22 heures ومن بعد le lendemain à midi هكذاك قطعتو. Donc voilà, شوفوا كيفاه جا شرب كاع هذاك ال sirop يسوان كل ال sirop نيا. Voilà, تيمشي دي فور شوفوا كيفاه هنايا كيما نقول لكم à chaque fois, pour couper un gâteau شغل توليني تولي لي une corvée كي نكوبي بقلاوه un gâteau d'anniversaire. Je ne sais pas couper les gâteaux, donc je fais de mon mieux. هاوليك قلب اللوز تاعي، شوفوا كيفاش اللوز، نشوفوا اللوز كيفاش جا. هذا قلب اللوز ينو. De toute façon, essayez cette recette. ما تندموش ما تندموش, sauf qu'il faut bien voir pour les mesures. هاوليك. Et en plus, moi qui ne mange pas beaucoup de قلب اللوز, franchement, j'ai mangé un morceau complet. Il était très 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 bon. Et voilà, donc je vous dis à bientôt, إن شاء الله, avec d'autres recettes. تهلاو في رواحتكم تحذر من نون ولا تيام la recette هي إني ميدام كيما العاليت ناغ votre avis. Je vous dis à très vite, إن شاء الله. Prenez soin de vous. سلام.